ما تخليهاش تطلب بها. الا شفتي الخالة ديالك؟ خارجه بختي صغيرة كتطلب بها. خارجه اختك كتطلب بها. اه، كضربها بقهوه قهوه. عيطنا للبوليس وما جاوش. اللي كندوي معاها كنقول لها تخلينا عندك اختي، هي غادا كتقول لعباد الله شفار شفار. هذا كنقول لها خلينا عندك اختي، لا هذا شفار. انا طلعت نقول لها تعالي، كتقول لي لا هذا شفار. ما تخرجش اختي بحال كتموت، امي باقا عايشه، ما توصلش بحال هكا. اللي كنشوف خوتي الصغار كيتعذبوا، اللي عاد موت الام ديالي، اللي كيقول لك موت بوك حنينه، اللي حنا كنشوفوا موت امي مدوزه على خوتي العذاب. كيف ما كتشوف دابا خالتي شنو كتقول لهم؟ كتقول لهم نديو بنت صغيرة تشوف خوتها، وهي ما كتجيش باش تشوف، كتجي صغيرة كيطلبوا بها الناس. كون كانت الام ديالي حاليا ما تخلاش توصل لهذا الوضع ديالها، حنا ما نوصلوش. الناس كيقول اي واحد كنقدم المنبر يتهلاو في والديهم، راه حمير هذوك اللي كيخسروا والديهم في الدنيا كيعذبوهم. انا كتعذبوا والديكم.